نقدر ما نتفقش مع كل الناس، الا اننا نخون البلاد او نخون العمال او نساهم في تكسير الدولة. العمال دارهم الجزائر وحزبهم الجزائر. اذا هاد الجزائر لا قدر الله اصابها سوء، اول من يدفع الثمن هم هؤلاء العمال. الاتحاد العام للعمال الجزائريين هو صوت العمال. Il faut réveiller les consciences باللي البكاء ما يفيدش، فالبكاء il faut نعمل. أول نوفمبر هذا هو خطنا احنا الاتحاد العام للعمال الجزائريين، حتى ما نتفلسفش كثير، هذا هو الخط الوطني. اللي يخرج على نوفمبر ماهوش وطني. هذه مقاطع قليلة من مسار.